ابين وطاح وما عرفتش شنو طرا ليه. ايوا what's up squad، نتمنى الخوت تكونوا كاملين fine and fucking good. نتوما كتشوفوا هاد new fucking scary prank video اللي غادي ندير لكم prank نتوما. Okay، so الخوت، ال concept شنو هو؟ غادي يكون معايا مروان، مروان عشيري اللي هو هذا. من جاي دخلوا الانستغرام ديالو سيبورتيوه، باش هو يستاهل الخوت، راه كيتصنت ال MGK، so راه يستاهل عشيري يستاهل. So squad، ال plan شنو هو؟ غادي نلعبوا انا وياه البوكس. اي واحد جات فيه دقه في وجهه، مو ماشي كامل. دابا كنهضر بزاف، راه شرحت لكم وراه كان معايا هو. شوفوا ال fucking اللقطات. ايوا what's up squad، نتمنى الخوت تكونوا كاملين fine and fucking good. نتوما كتشوفوا هاد new fucking challenge video اللي غادي نديرو مع مروان الخوت، اللي هو الانستغرام ديالو، فهمتيني؟ كلشي يدخل الخوت. خوت، اليوم غادي نديرو واحد ال contenu اللي حمق بزاف و I don't think باللي كاين شي واحد في المغرب اللي دارو. So الخوت، okay، so squad، so ال contenu الخوت بكل بساطة هو، شوف شوف، جيب لي ديك اللي كتورا وجوه. غادي نلعبوا البوكس الخوت، ولكن ماشي اي بوكس. دابا ال plan الخوت هو هذا الفيديو هذا راه مقسم لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول الخوت هو انا وهذا غادي نقصروا البوكس اخوتي. شو هو توجد ليا، فهمتيني؟ انا هو يسلخني في الشاولين جراد. شوف. الشاولين. ما عمري شفت لاصال كي داير. ولا شي، حتى انا شي. ياه. الله يمسخني. المهم الخوت، ال plan شنو هو؟ الجزء الاول هو انا غادي نقصروا البوكس، فهمتيني؟ غادي نطايفو، فهمتيني؟ دابا غادي ندير واحد plan، اي واحد جاتو دقه في وجهه الاخر عنده نقطه، ياك؟ واللي غادي يكمل 10 ديال النقاط. الاخر اللي خسر غادي نديرو ليه واحد ال plan. انا راه عندي هذا الملون هذا، هذا الملون غادي نخلطو مع الماء وكيولي يبان بحال الدم ديال بصح. غادي تكا خونا في الارض وغادي نديرو بحال زعما، فهمتيني، راه طرات لي شي حاجه، فهمتيني؟ زعما راه كنا لاعبين ماتش ديال البوكس، وفهمتيني، وضربتيني شي دقه مثلا وطحت على راسي وطرا هاد ال plan. وغادي يمشي مثلا، دابا انا خسرت، هذا غادي يمشي للانستغرام ديالي وغادي يحط صوره وغادي يقول لهم، فهمتيني، غادي يحط بحال هكا الصورة يقول لهم خوتي راه كنت لعب مع الباكس. المهم بلاتي طرات شي حاجه. غادي يقول لكم في story. دابا نتوما كتشوفوا هاد الفيديو راكم déjà شفتوا story، فهمتيني؟ قالب لكم اخوتي، فهمتيني؟ غادي يقول لكم خوتي راه كنا لاعبين البوكس، ما عرفتش شنو طرا لي الخوت، والله ما فهمت شي حاجه. وغادي نشوفوا ردة الفعل ديالكم وغادي نقراو كاع les commentaires وكاع داكشي اللي غادي تقولوا على هذاك الشيء اللي غادي واجد. تشوفوا. انت عشيري واجد؟ واجد. هاني عشيري. هذا شيء. واخا. زيد. برت عليها. صافي، شرحت لكم وموراها بدينا نلعبوا، وهذا هو ال round الاول. عرفتي داك الشيء داز ناضي وهبال. Yo، round 1 motherfuckers. Woo! Oh shit! الاولى. Shit! عندنا دراري باسلين حنا. Woo! 1-1. Okay. نقطة محسوبة. خوت، 2-1. عرفتي باش نكملوا 10 غنباتو هنايا. ياه، ولكن سير سير. Woo! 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 2-2، 2-2. آه. طاكي شي. ولكن انا ضربتيني في الاول. 3-2. وما نجحوش. ما بعد مني يمكن لا راح انا والو. زين، 3-2. 4 2. تيغلبنا الضحك. دابا الخوت 4-2. Yes. 5-2. طرجي انت طرجي. 5-4. ياك. 3. وخسارة عندي الدنيا بحال هكا. واش تكدوها؟ واش تكدوها؟ عندك تكون في كورونا حتى خوتنا بقينا في كورونا حتى جبدوها. دابا 5-3. والله انت كاينه برا. 5-4. خوش 5-4 مرة فكرش. خوش غادي يحيد الكاتمة حيت صحاب داكشي علاش لبست انايا نصكم في الاول حيت عارف الصهد اللي تيجي. خا مروان 5-4. باقا لنا هو باقا لي 5 ديال النقاط وانا باقا لي 4. So شكون اللي غادي يموت اليوم في الانستغرام؟ وهذا هو ال round الثاني. ال round الثاني فيه الحماق وفهمتيني كنبقى ندير لك 10 reactions. شوفوا ال fucking video. Round 2 شحال دابا؟ 5-4. جاتك. واش لا ضربتي عليا بالي. عجيبي خوش دابا 5 ثاني. 1 2 3 4. صافي. خوش شحال دابا؟ 6. دابا 6-5. فرق نقطة. جات عاوتاني. اسمع لا كنبغي ندير نتعلم جديد ضروري بحال هكا كنبغي نتعلم هادو فهمتيني. هيا ما تعصبش عليا. ما تعصبش عليا. 7. والله لقطتني في وجهي. والو والو والو. واو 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 واو. والو. هاي نقطة. شو خسيسة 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 خسيسة. خوت 7-7. باقا 3 ديال النقط. ما كاينش صراحة. 3-3. 3. 7. والو والو. شاشة واش من نقاط؟ 8-7. انت اللي رابح، باقي لك جوج نقاط. والو والو، والله ما نقدر نضرب. ما فيش هادي. والو حقرب. حكم فينا وحكم. واو واو واو. طلع. واو واو، كيفك هذا؟ والو والو. واو، تعلمت اليوم. واو، 6 خوت 8-8. تنموت وتنموت. 8-8. ما كاينش الراحة حسي ماضي. جاب جاب جاب. 9 خوش. نقطة. 9-8. بقى لي نقطة وغادي نموت مع انستغرام. واه 10. 10. فيك عشرين صافي. ماضي. حنايا خوتي، حنا ولاد الحومة مشينا عندنا sport بالرجولة، فهمتيني؟ بحال هكا تضرب دبر على شركات 26 غطلع للسطح بقى تقصر بحال هكا. حنا ديما تنقصرو فهمتيني، ولكن قلت ليه شوف اخونا جاي موسد ليا ما يخصني في الكاف. so الخدامة باقي لنا حاجة وحده، بما انه غلبني ب10-8 ياك. 10-8. 10-8. كانوا باقي لي جوج نقاط ولكن زرب عليا. حتى انا محظوظ ريتك والله ما حسيت بالنقاط. انا تحركت بزاف. شايف فهمتيني، بقيتي تلعب على تخوي بيهم. بقيت ندير بحال ويلي هذيك تلعب على هذيك الخويات. so الخوت دابا باقي امر واحد، هو نقلبكم في الانستغرام. وكيفاش غادي نقلبكم؟ يا ربحني ما عندي كندير ماشي حاجة. انا بقيت كندير ديك الخويات كذا كذا، قلت لكم اصلا في الفيديو يعني فهمتيني ما كنتش كنلعب على الهجوم فهمتيني، بقيت كنطاكي بقيت محرش. so دابا جات الوقيته اللي غادي ندير لكم فيها ال prank اللي عصبوني بزاف ياسين ومروان باش ياخذوا ديك اللقطة. Okay so كسكوت. so ال plan هو هذا، عندنا الماء هنايا وعندنا التحميره وعندنا الملون من التحميره تيعيقوا فينا. المهم الخوت غادي نديروا الملون هنايا. دبر شي خشبه ولا شي لعبه، والله راس ندارج لعيبة عشيري. ها كشكش واش برا والله يجا وطلع راه خلاص الصنداله. عندك الناس خوتي راه كنا لاعبين ويطيح ويجي على راسو. مروان السلامة اش كندير؟ الله يسكت وريش. لا لا ليش انا غادي اخويا اصرفق بشوية اخويا ما تحكش فيها. لا بلاش نوريك، بلاش علاش حيدتي يا صاحبي؟ لا صاحبي لا. تنوض وعاد عاود عاود عاود. ها انت شوف انا خويا نوض ليش كنا لاعبين وطاح ما فهمت والو سال الفيديو. صافي انا تنوض اصاحبي والله كنا لاعبين وطاح. دابا لقطة صاحبي فكستوني عليها. خويا كنا لاعبين وطاح وما عرفتش شنو طرا لي. صافي صافي والله نشوف. صافي جات ناضي ويلي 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 دبرتو خوت. شتي هاد الفيديو هذا، شتي هاد الفيديو هذا. ناري، ويلي ويلي ويلي. خص راسك بهذا. خص عندك الكاميرا اخويا، ما كنثيقش بكم نتوما ديك الكاميرا. المهم الخوت، عرفتي هاد ال prank هذا، عرفتي الا صدقت فهمتيني وتقلبتو بصح، والله تيتسمى احسن prank في 2020، حق الرب. so موراها فهمتيني راه جيت ودوشت، واشنو قلت لكم. Alright كاسكات، so انا دابا جيت للدار، دوشت وحيدت من داك المنوين، لحقاش seriously راه ماشي بغيتي تحيد دغيا. so دابا غادي نمشي للانستغرام ديالي ياك، وغادي نلوح ديك story اللي صور مروان اللي فكسوني باش صوروها بزز. Okay، so انا دابا غادي نمشي الوالدة في واتساب contact. Okay، الفيديو عندي في التليفون، غادي نلوحو دابا في my انستغرام. و une fois غادي نلوحو، غادي نقرا كاع les commentaires اللي غادي يجيو عليه، فهمتيني. يعني غادي نلوحو غير في story ماشي في post، لحقاش الا لحتو في post انستغرام كتحيدوا ليا، فهمتيني، كتقول بلي راه داكشي فيه الدم وكذا، كتقول لي واش بغيت ننتحر، واش بغيت ننتحر. المهم الخوت، ها هو. كنا لاعبين وطاح، ما عرفتش شنو طرا ليه. خوت، كنا لاعبين وضربنا. خوت، كنا لاعبين وطاح، ما عرفتش شنو طرا ليه. صافي غيتلاح نيشان، فهمتيني، ما غندير لا tag لا كتابه لا والو، فهمتيني، باش نخلي بنادم يدير راسو. So سيك squad، دابا غادي نتسناكم حتى تقولوا شنو داكشي اللي غادي تقولوا عليه، فهمتيني، كل واحد شنو يقولوا. انا سمعت، oh my God، انس متي، holy fuck، yeah. So I love you so much. خليكم حتى يجيو les commentaires ونقراهم، نضحك عليكم شويه. Prank ناضي بالروج. Yeah، so دابا تلاحوا les commentaires، دابا غادي نقراهم، نشوفوا شكون اللي دارت فيه بهاد ال fucking prank. نقراو شنو قلتو. What the fuck، سعد علاش تضحك؟ اويلي، شكون غادي يبقى يدير لنا les vidéos ويخسر الهضره؟ فين كنخسر الهضره؟ بزاف شي تلقاوني في الزنقه، انا صاحبك ما تبقاش تخسر الهضره. فين تنخسر الهضره؟ واش fuck شي تخسر الهضره؟ هي راه تخسر الهضرة صراحه. ويلي baby مات ال girlfriend، بزاف ديال الحب. What I mean؟ انا سمعت، انا سميت والدم باين وخسرتو عليا حاجة وحده. What؟ كتفكر باغي دير شوية د ال buzz؟ عقتي بيا المحقق كونان. Wow، على اساس راه كاين شي يوتيوبر في العالم كيدير فيديوهات غير باش زعما يعطي معلومات؟ راه كلشي باغي يدير ال buzz وكلشي باغي les vues. What the fuck؟ ويلي، دابا تصور معايا نتايا، تصور دابا كونطرات لي هادي بصح، فهمتيني، وبنادم تيكتب ويلي، what the fuck. كتعرفوا les pranks؟ هو انا كنعرفو من نيشكم. اويلي، مسكين، موت موت. خوت، طفح الكيل، ما خفتوش عليا كاع، بنادم كاع ما مسوق، غنبكي. So الخوت، كان هذا هو ال fucking prank. عشرة كنت ناعس وفقت في راسكم هاد ال plan هذا. So الخوت، نتلاقاو في الفيديو الجاي. I love you so much، stay safe من كورونا. راه لحت واحد اللعيبة في الانستغرام تنقول لكم، فهمتيني، طرق الوقاية باش كورونا ما تجيكمش وداك الشيء. So yeah، stay safe، I love you so much، وما تنساوش تابوناو عند مروان، ديروا معاه زوين بالرجوله. Peace motherfuckers.